بتبدأ أول أحداث الفيلم في إيطاليا سنة 1987، وفي الأثناء دي بيوصل لبلدة ريفية الأب جبريال طارد الأرواح المشهور. وقبل أي حاجة بيتأكد الأب جبريال من زميله الكاهن إن الشاب اللي كان في انتظاره أهله استشاروا كل دكاترة المدينة عن حالته، بس الكاهن بيبلغه إن حالة الشاب ميؤوس منها، وإنه ظاهر عليه علامات إنه ملبوس من الجن، لأنه بيتكلم اللغة الأسبانية برغم إنه عمره ما درسها ولا اتكلمها قبل كده. وأول ما الأب جبريال بيشوف الشاب بيتأكد إنه فعلا ملبوس، وساعتها الأب جبريال بيسأله إذا كان هو شيطان حقيقي يقدر إنه يقول له اسمه الحقيقي إيه، أو إنه يوصف له شكل الجحيم. والأب جبريال كان بيعمل كده علشان قاصد إنه يستفز الشيطان اللي جوه الشاب علشان يقدر إنه يسيطر عليه ويخرجه منه. وساعتها الأب جبريال بيتحدى الشيطان اللي لو عنده قدرة الشياطين إنه يلبسه أو يلبس أي واحد من الموجودين، والأب جبريال بيتحداه إنه حتى ما يقدرش إنه يلبس الخنزير اللي قدامه. بس الشيطان بيخرج من جسم الشاب وفعلا بيلبس الخنزير اللي قدامه، وأول ما بيتأكدوا إن روحه انتقلت للخنزير بيتم قتله. علشان بالشكل ده الأب جبريال بينجح إنه ينقذ الشاب. وعشان نعرف إيه اللي هيحصل بعد كده، ما تنسوش إنكم تصلوا على سيدنا محمد وتشتركوا معانا في القناة واعملوا تعليقات كتير عشان نعرف رأيكم في الفيلم، واعملوا لايكات لأنها بتساعد في انتشار المحتوى اللي بنقدمه. وبعدها الأحداث بتنقلنا لمدينة أسبانيا أثناء ما كانت جوليا وبنتها إيمي وابنها هنري رايحين على قصر ورثته جوليا عن جوزها اللي مات. والقصر بيبان عليه إنه كبير جدا وعتيق، والمهندس المسؤول عن الترميمات في القصر بيعرف جوليا على الكاهن توماس، وده لأن القصر كان في يوم من الأيام تحت رعاية الكنيسة لأنه كان دير. وأثناء ما كان هنري بيتجول جوه القصر بيلفت انتباهه فتحة في قلب الحيطة، ولما بيبص من خلالها بيشوف قدامه شيء بيتحرك. وفي الوقت ده جوليا بتطلب من بنتها إيمي إنها تساعدها في القصر، وبتقول لها جوليا إنها عارفة إن ما كانش ليها رغبة إنها تعيش في أسبانيا، بس بسبب ظروف وفاة أبوهم ما كانش قدامهم غير القصر ده، لأن القصر ده آخر حاجة بيمتلكوها، وإنها بمجرد ما هيتم ترميمه هتبيعه وهيرجعوا تاني لأمريكا. وجوليا بتبلغ بنتها إن مهمتها هي إنها تراعي أخوها هنري وتحافظ عليه وتحاول إنها تساعده إنه يتكلم، لأن بقاله أكتر من سنة مش بيتكلم بسبب صدمته من وفاة أبوه. وفي الوقت ده الأب جبريال كان في محاكمة في الكنيسة، والقساوسة بيحاكموه بسبب آخر عملية طرد أرواح قام بيها في إيطاليا، وده لأنه عمل الجلسة بدون موافقة مكتوبة من الكنيسة، ده غير إنه عامل الشاب اللي كان بيعالجه كشيطان. بس الأب جبريال بيدافع عن نفسه وبيبلغهم إن مهمته هي طرد الشياطين وإنها من صميم عمله ككاهن. بس القساوسة بيكونوا شايفين إن الأعمال اللي بيعملها الأب جبريال عفى عليها الزمن، وإنها بتأثر على نفسية المرضى، وده لأنه مش طبيب نفسي أو معالج روحاني، ده غير ان افعاله بقت مخالفه لتعليم الكنيسه، وبسبب كده الكنيسه بتقرر فصل الاب غبريال من منصبه. فالاب غبريال بيعترض على قرارهم وبيبلغهم ان رئيسه المباشر هو بابا الفاتيكان، وان هو الوحيد اللي يقدر يعزله من منصبه. فبيقرر الاب غبريال انه يهين القساوسه وبيسيبهم وبيمشي وهم لسه بيتكلموا معاه. وفي الوقت ده كان في 2 من عمال الترميمات في طرقات القصر، واحد من العمال بياخد باله من الفتحه اللي شافها هنري قبل كده، وبمجرد ما بيولع عود كبريت علشان يقدر يشوف الشيء اللي بيتحرك قدامه المكان كله بينفجر. وساعتها المهندس المسؤول عن الترميمات بيقرر انه ينسحب هو وفريقه من القصر، وده بسبب وجود تسريبات من الغاز. فساعتها جوليا بتحس انها بقت في مشكله، وفي نفس الوقت ده هنري بتبدا تظهر عليه اعراض غريبه، وجوليا وايمي مش بيكونوا عارفين ايه اللي جراله علشان فجاه هنري يتكلم قدامهم، بس اول كلمه بيقولها انهم هيموتوا كلهم. فساعتها جوليا بتاخد ابنها هنري علشان تعرضه على الدكاتره، بس تحاليل هنري بتكون كلها كويسه، والدكاتره بيبلغوها ان وظائف جسمه كلها طبيعيه. فساعتها جوليا مش بتكون قادرة تفسر الحالة اللي عند ابنها، فالدكتورة بتفسر لها ان ابنها ممكن يكون مريض نفسي، وانها بالشكل ده لازم تعرضه على طبيب نفسي. ولما بيرجعوا على القصر هنري بيبدأ انه يتصرف بعدوانية مع امه، وبيطلب منها طلب غريب جدا لانه بيطلب منها انها تجيب له كاهن. فساعتها جوليا بتلجأ للكاهن توماس علشان تطلب منه المساعدة، بس بمجرد ما الكاهن بيدخل على هنري اوضته قوة خفية بترميه بره الأوضة، وساعتها بيقول لهم هنري ان مش ده الكاهن اللي هو عايزه. وفي الوقت ده الاب غبريال بيقابل بابا الفاتيكان، وساعتها البابا بيعتذر له عن سوء المعامله اللي القساوسه عملوه بيها، ويبلغه ان مفهومهم عن الشر مختلف عن مفهومهم. وساعتها بيطلب منه البابا انه يروح اسبانيا لان في حاله الطفل لازم انه يشوفها، بس بيبلغوا البابا ان الحاله دي مختلفه عن اي حاله ممكن تكون قابلته قبل كده،
لان علامات التلبس ظهرت بشكل مفاجئ، ده غير انها تمت على ارض مقدسة، لان المكان اللي تمت فيه كان عبارة عن دير سابق للكنيسة، وبيطلب منه البابا انه يسافر لاسبانيا ويساعد الطفل. وفعلا الاب غبريال بيسافر ويروح على القصر، ولما جوليا بتشوف الاب غبريال بتكون مستغربة، لانها بتكون خايفة ان حالة ابنها تكون صعبة لدرجة ان هم يبعتوا لها كاهن مخصوص. بس غبريال بيحاول انه يطمنها ويهديها، وبيقول لها ان كل اللي هيعمله انه هيشوف ابنها بس، وساعتها هي تقرر اذا كان يقعد ولا يمشي. وغبريال اول ما بيدخل على هنري بيفضل يصلي عليه ويقول عليه ايات من الانجيل، وساعتها هنري هيكلمه بصوت مرعب وبيقول له ان صلاته اللي بيعملها مش هتنفعه. فساعتها الاب جبريل بيساله هو ليه استغل جسم طفل بريء علشان يلبسه، بس الشيطان بيكلمه بلهجه مرعبه وبيقول له ان موجود هنا علشانه هو وعشان يموته لان هو الكاهن المقصود. فساعتها غبريل بيتفاجئ ان الشيطان عارف اسمه، والشيطان بيفضل يفكره بذكرياته المؤلمه. واول ما غبريل بيخرج من الاوضه بيسال الكاهن توماس اذا كان قال اسمه قبل كده لاي حد، بس توماس بيأكد له انه ما ذكرش اسمه قبل كده لحد. وبعدها غبريال بيبلغ جوليا ان ابنها هنري تحت تأثير شيطان، وانه للاسف شيطان مش عادي، وبيبلغها الاب جبريال انها ما تحاولش انها تخرج ابنها بره القصر، لانه لو خرج من القصر ممكن يكون سبب في هلاكه. وبيقول لها غبريال ان الحاجه الوحيده اللي هتنقذ ابنها هي الايمان بالله. وساعتها جوليا هتحكي له ان هنري تعرض لصدمه بسبب موت ابوه، وخصوصا لما شافه وهو بيموت قدامه في حادثه، وان الذكرى دي اثرت عليه وخلته انه يفقد النطق. فساعتها الاب غبريال بيفسر لها ان الصدمه اللي تعرض لها هنري هي النقطه اللي قدر الشيطان يستغلها ويدخل في جسمه من خلالها. وفي الوقت ده ايمي بتسمع صوت خبط فجاه، ولما بتروح تطمن على هنري بيتحول قدامها لشكل مخيف جدا فبتخاف منه. ولما ايمي بترد على التليفون بتسمع صوت ابوها اللي مات بيكلمها وبيبلغها بصوت مرعب انهم هيموتوا كلهم. فساعتها ايمي بيجيلها حاله من الفزع والخوف، فبتجري على امها علشان تبلغها باللي شافته وسمعته. وفي الوقت ده الاب غبريال بيكون بيتكلم مع توماس وبيقول له ان هما لازم يخرجوا الشيطان من جسم هنري باقصى سرعه، لان جسم هنري مش هيصمد لفتره طويله، وان اول حاجه لازم يعرفوها هي اسم الشيطان اللي لابس هنري، علشان من خلال اسمه يقدروا يسيطروا عليه ويطردوه، وانه حاليا مفيش قدامهم غير الصلاه، لان الصلاه بتضعف من قوه الشياطين. فالاب غبريال بيطلب من توماس انه لازم يعترف بذنوبه قدامه علشان يقدر انه يخلصه من اثامه ويطهر روحه قبل الجلسه، لان الشيطان عنده قدره انه يشم الذنوب ويقدر من خلالها انه يدخل لعقله. وبينصحوا الاب غبريال انه اثناء الجلسه يكون حذر وما يحاولش انه يتفاعل مع الشيطان باي شكل من الاشكال. وبمجرد ما الاب غبريال وتوماس بيدخلوا اوضه هنري بيبدا الشيطان انه يتوعد لغبريال ويهدده، بس غبريال بيبدا انه يمارس الطقوس الدينيه على هنري علشان يبدا جسم هنري يتاثر بالكلام اللي بيقوله الكاهن. وفجاه النور بينطفي عليهم، وبعدها الاب غبريال بيشوف اسوأ كوابيسه قدامه لما بيشوف بنت اسمها روز، وهي بتقول له ان ذنوبه هتفضل تلاحقه بسببها. بس غبريال بيقول لها ان ذنبه اتغفر علشان تفكروا روز بذنبه يوم ما سابها تموت وكان واقف ساكت. فساعتها غبريال بيفهم ان الشيطان بيتلاعب بيه، علشان بعدها الشيطان اللي مسيطر على هنري يوجه كلامه لتوماس، والشيطان بيفكره بذنب قديم عمله مع بنت، والشيطان بيفضل يستفز توماس بالكلام عنها. فساعتها الاب جبريل بيطلب من توماس انه ما يتكلمش معاه، بس الشيطان بيفضل يستفز في توماس لغايه ما توماس بيبدا انه يخنق هنري. وساعتها غبريال بيحاول انه يمنعه لان الشيطان كان عايز يوصله للمرحله دي علشان يتحكم فيه وفي عقله. فساعتها الاب جبريل بيضطر انه ينهي الجلسه، بس قبل ما يخرج من اوضه هنري الشيطان بيبلغه انه خلاص بالشكل ده هو بلع الطعم اللي حطهوله. ولما توماس بيخرج بيسال غبريال عن روز اللي ظهرت قدامهم، فغبريال بيقول له ان دي بنت كانت ملبوسه وكان المفروض انه يساعدها بس للاسف ماتت قبل ما ينقذها، وان الشيطان اتصور في شكلها علشان يقدر انه يتملك منه ويشتته، لان الشيطان عارف ان موت روز اثر عليه وانه فاضل شايل ذنبها فتره طويله. وبيبلغوا الاب جبريال ان الشيطان بيقدر انه يعرف ذنوبه ومن خلالها يقدر الشيطان انه يستغلها ضده. بس في الوقت ده الاب غبريال بيكون مهتم انه يعرف اسم الشيطان في اسرع وقت، لان معرفه اسم الشيطان اللي بيتعاملوا معاه بتضعفه. وبعدها بيكتشف غبريال ختم الفاتيكان على غطا بير في جنينه القصر، وبمجرد ما بيرفع الغطا عن البير بتبدا الاحداث الغريبه تحصل في القصر. وتوماس بيسمع صوت هنري بيطلب منه المساعده، وبمجرد ما توماس بيقرب منه هنري بيبدا انه يهجم عليه وبيبلغه ان هم هيموتوا. وفي نفس الوقت الشيطان بيهجم على ايمي وهي نايمه، وجوليا هي كمان بتحس ان في حد نايم جنبها وبيخنقها. ولما بيطلع الاب غبريال بيحاول انه ينقذهم لغايه لما الامور بتبدا انها تهدى من جديد. وبعدها الاب غبريال بياخد توماس علشان يوريه البير اللي اكتشفه، والبير بيكون عباره عن مقبره جماعيه. فبيقرر الاب غبريال انه ينزل البير علشان يقدر انه يكتشف
السر اللي فيه. وبيبدأ غبريال يكسر في الحيطة اللي ظهر منها الشيطان لأول مرة، والمكان بيكون عبارة عن سرداب مدفون تحت الأرض، وبيكون السرداب مخيف جدا. وفي الوقت ده بابا الفاتيكان كان بيبحث في سجلات الكنيسة، وبيكتشف جواب قديم بيتكلم عن لعنة في الدير، وإن الكهنة في الوقت ده ما قدروش إن هم يسيطروا على قوة الشيطان اللي كان مسيطر على الدير واللي استحوذ عليهم بعد كده وقتلهم. وغبريال بيكتشف كتاب وسط جثث الموتى، والكتاب بيكون عبارة عن مذكرات لطرد أرواح مات من مئات السنين، وبيحكي في مذكراته إنه قابل شيطان عنده قوة غير عادية لدرجة إنه يقدر إنه يلبس أكتر من شخص في وقت واحد. وساعتها توماس بيخمن إن أعمال الترميم اللي تمت في القصر هي اللي حررت الشيطان من مكانه. ولما جوليا بتقوم من النوم مش بتلاقي بنتها جنبها، فبتروح علشان تدور عليها. فجوليا بتتفاجئ إن بنتها قاعدة بتضحك وبتتكلم مع هنري، بس جوليا لما بتبدأ تقرب منها بتكتشف إن بنتها هي كمان اتمست من الشيطان، والشيطان بيبدأ إنه يخنق في جوليا. وفي الوقت ده بابا الفاتيكان بيكون قدر إنه يوصل لاسم الشيطان اللي بيكون ملقب بملك الجحيم أسيميدوس. وتوماس بيبلغ الأب غبريال إن الشيطان أول حاجة طلبها إنه كان عايز كاهن، وإنه أكيد طلبه علشان يتغذى على روحه، وإن من خلاله بالشكل ده يقدر إنه يقضي على الفاتيكان. وبعد كل المعلومات اللي عرفوها بيقرر الأب غبريال إنه يبدأ جلسة طرد جديدة بعد ما قدر إنه يعرف اسم الشيطان اللي بيواجهه. والأب غبريال بيبدأ إنه يحصن كل الموجودين، وبينصحهم إنهم ما يصدقوش أي حاجة يشوفوها. وبيبدأ الشيطان يتصور في صورة روز علشان من خلالها يقدر إنه يضعف الأب غبريال، ويقدر بعدها إنه يستولى على روحه. بس الأب غبريال بيقدر إنه يتمالك نفسه وينادي على الشيطان باسمه علشان يضعفه. وساعتها بيأمروا الأب غبريال إنه يخرج من جسم هنري، وبيفضلوا كلهم يقروا آيات الإنجيل. بس للأسف قوة الشيطان مش بتتأثر باللي بيقولوه، علشان فجأة وبدون أي مقدمات هنري بيبدأ إنه يهدى. وساعتها الأب غبريال بيطلب من هنري إنه يقاوم، بس فجأة هنري بيغمى عليه، وساعتها الشيطان هيكتب على جسمه إنه ما زال موجود علشان يتفاجئوا إن الشيطان اتلبس في جسم إيمي. وساعتها الشيطان بيطلب من الأب غبريال إنه يستسلم ويسلم روحه، والشيطان بيأمر إيمي إنها تقتل أمها. وبيبدأ الشيطان إنه يخنق توماس، وساعتها الشيطان بيبلغ الأب غبريال إن هم هيفضلوا يعانوا بسببه. وفعلا الشيطان بيقدر إنه يلبس الأب غبريال، وساعتها اللعنة بتخرج من إيمي وهنري، لأن الشيطان كان عارف إن الأب غبريال هيضعف ومش هيرضى حد يموت بسببه. وبيطلب الأب غبريال من توماس إنه ياخد جوليا وأولادها ويخرجوا بره القصر. وبيفضل الأب غبريال يقاوم الشيطان اللي سكن روحه، فبيقرر الأب غبريال إنه يشنق نفسه علشان الشيطان ما يقدرش يستولى عليه، بس الشيطان بيمنعه من الموت. فبيقرر الأب غبريال إنه ينزل على السرداب اللي كان محبوس فيه الشيطان. وفي الوقت ده بيكون توماس راجع علشان يساعد الأب غبريال، فبيلاقيه قاعد مكان الكاهن اللي مات من مئات السنين بعد ما الشيطان استحوذ عليه. فساعتها بيطلب منه توماس إنه يقاوم وما يستسلمش، وبيفضل توماس يقرأ عليه الترانيم وآيات من الإنجيل علشان يطرد الشيطان من جسم الأب غبريال. بس الشيطان بيبدأ إنه يطارد توماس، بس توماس بيقدر يتخلص من اللعنة اللي الشيطان سلطها عليه، وبيرمي الصليب لغبريال علشان ينقذ نفسه بيه. وفعلا الخطة بتنجح، وبيقدروا هما الاتنين أخيرا إن هما يدمروا الشيطان بعد ما قدر توماس إنه ينقذ الأب غبريال. علشان تنتهي الأحداث على كده. ولو بتعجبك الملخصات والمواضيع اللي بنقدمها اشترك معانا في القناة، واعملوا لايكات كتير للفيديو وكومنتات كتير لأنها بتساعد في انتشار المحتوى اللي بنقدمه. واشوفكم في ملخصات جديدة. سلام.